صدقوني يجوا ولا اروع، شغل pâtisserie. بسم الله، هاي ليك، شوفوا لي النتيجه، ما شاء الله. هاي ليك، ان شاء الله تكون واضحه. السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا في صحة جيدة يا رب. ان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo كامل بخير وانتم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه البان كيك، وصفه رائعة يحبوها كامل الدراري، d'ailleurs يحبوها الكبار والصغار. ديريها ان شاء الله للوليدات، فرحيهم. اذا نبداو ان شاء الله الوصفة على بركة الله. اذا لهاد الوصفة عندي زوج حبات تاع بيض، قلنا عندي زوج حبات تاع بيض، هاي الحبة الاولى وهذه الحبة الثانية. عندي قرصة تاع ملح، عندي la vanille بهذه الطريقه، عندي نص كاس هكذا تاع سكر cristallisé، انا عبرت بهذا الكاس. عندي كاس ونص تاع حليب، وهذا النص يعني كاس ونص. عندي ربع كاس تاع زيت، عفوا. هكذا نديرو كامل المقادير على ضربه، نخلطو هاد المقادير جيدا بهذه الطريقة حتى يمتزجوا مع بعض، غير بال fouet ولا بالمغرف هكا تاع حطب كيما ندير. بعد ما خلطناهم، عندي هنا الكاس الاول تاع الفارينه، ندير فوقه ملعقة تاع خميره كيميائيه. عندي الكاس الثاني، ونكملوا نخلطوا هاد المقادير جيدا. اذا هاوليك الخليط اللي نتحصلوا عليه، يعني خلطيه مليح حتى هذيك الفارينه كامل تنسجم مع باقي المكونات بهذه الطريقة. نبداو نطيبوه فيه مباشرة. انا هنا عندي مقلاة، انا هاد المقلاة تاعي يعني المقله هذه ما تلصقش، شوفي انتي حاجة اللي ما تلصقلكش. نبداو نطيبو. اذا تسخني المقلاة تاعك مليح وبداي طيبي في les pancakes تاعك. بسم الله. الحجم انتي واش تحبي، تحبي حبات كبار هكذا، وخلي الحبة تاعك تسقم روحها. تحبي ديريهم صغار، تحبي ديريهم كبار، كل واحد يحب الحجم هذاك انتي تحكمي فيه. خليها كي تبدا تنشف لك، تشوفيها دارت لك فقاعات كي البغرير ونشفت لك، اقلبي الحبة تاعك. بسم الله، هكذا بهذه الطريقة، وخليها تزيد تحمر لك شوية من تحت. نحيوها، صدقوني يعني جاو خفاف خفاف ما شاء الله. حطوها هكذا، نزيد ندير واحدة اخرى هكذا، سقميها شوية بالغراف. انجح بانكيك راح ديريه، صدقيني يعني راح تفرحي به. يعني شيكولا هكذا كنت ذوبتها، درت لها قطرة زيت هكذا، اللي تخرج ندير لها كمية من الشوكولا بهذه الطريقة ونمسحها. يعني شوفوا هاد la brillance تاع الشوكولا، ديري مغرف زيت تاع شا في الشيكولا ديالك، راح تعطيك واحد la brillance وتمشي لك شيكولا، يعني تجيك ما شاء الله. voilà هكذا à chaque fois نحي وحده ندير لها شوكولا حتى نكملهم كامل. اذا غير تشوفيها نشفت، روحي قلبي الحبة تاعك بهاد الطريقة. اذا انا نروح نكمل نطيب كامل les pancakes تاوعي ونوريه لكم ان شاء الله في صحن التقديم. اذا هامليك les pancakes تاوعنا، هاوليك خرجوا ما شاء الله، شهيتكم في الجنة. التزيين يبقى اختياري، انا حندير هنا les pépites تاع شوكولا، انتي واش تحبي ديري هكذا ملاح، ديريهم الصباح للدراري يعني يشربوه مع الحليب. هاي ليك دوك نقسم لكم وتشوفوا كيفاش جاو، يعني يجوا خفاف خفاف ما شاء الله. بسم الله، هاي ليك، صدقوني يجوا ولا اروع، شغل pâtisserie. بسم الله، هاي ليك، شوفوا لي النتيجة ما شاء الله. هاي ليك، ان شاء الله تكون واضحة. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى تجربوا الوصفة. وتعجبكم ان شاء الله. اذا نشوفوا كيفاش جات النتيجه، يجوا خفاف، يجوا ما شاء الله. الى عجبتكم la vidéo ما تنساوش يعني تدعموني في القناة وتشجعوني ان شاء الله باش نواصل ان شاء الله، ومع السلامه.